ونقول بهمة الله تحمي الوطن ها وترابه. انت عدل راسك، عدل راسك. ما عاجبينك؟ لا طبعا ما عاجبيني، انت بدايتها تحكي ولا كلمة تحكي، ولا كلمة. ايه هسه جايك جايك. خلينا نشوف ليش تقول هاي. عرفنا والله، عرفنا على روحك. الجندي المكلف قحطان شبعان جوعان سيدي. مو تأذي هاي التحية؟ لك بابا ديك تحية عدل، دق تحية عدل، يلا زين. لا احط ايدك على الشمس، لا حارة شوي سيدي. لك راح ينصمد اب ابوكم ويحترق هناك. عرف على روحك يلا. الجندي المكلف فار عاب بزون سيدي. حلو، فار عاب بزون، اكو اشكال بالاسم ما علينا، بس شنو هاي؟ سيدي شوي طلعت من بيت مساجد ما شو اسولف شعره والله. ما شو اسولف شعره عليك. انت تدري هنا راح ينحش؟ تفضل حضرتك. الجندي المكلف خالد محسن حجازي. الله شنو هاي اساميكم مطلوبه من ورا الصفوف؟ لا سيد بجد ماكو ليش؟ انت جندي مكلف ميشو العراقي عاشق الليث سيدي. شنو حبيبي؟ عيد عيد. جندي عراقي ميشو العراقي عاشق الليث سيدي. اي تدري انا هسه حزنت عليك. ليش؟ بجد لا تضحك، هذا عيب. لا تضحك. انت ما عليك، خليك وياي. ايه. انت امك تدري بيك جاي اليوم؟ ايه. عاشق الليل؟ ايه. والله؟ والله. والله. والنبي. والنبي. والله. والله. لك ابو ابوك كافي. شنو لك تعجبني حيل، تعجبني. تعال ارجع هنا يا ولد، ارجع. ارعن. هاي نشكر راح نحمي بها العراق؟ عبالك لعد. شو اليد امشي جيب لنا سلاح، امشي امشي خل شوف. يعرفون السلاح؟ لا. ليش ما نعرف؟ اسكت لا حطها براسك. هذا سلاح. اكيد يعني هسه انتم شباب كلها تعرف شنو السلاح، منين ينسحب، منين يحط له طلقات، ترى من قبل صح لو مو صح؟ لا حبيبي بس يطلع. لك بابا انت زلمه، لك شنو يا زلمه؟ لك انتم راح نحمي براسكم هاي وبشعبكم هذا العراق. سيد هذا قاتل؟ حشرات. خوش حشاشه عندي الان، هاي خوش فاصل. انت باوعت، يلا اشرح لي. شنو؟ لك بابا انت زلمه، شنو؟ يلا اشرح لي. عورتني. اشرح. سيدي هذا شاجور. عافية، حلو الشاجور، كمل. وهاي سبطانه. كمل. كمل. سيدي وهذا غطاء البدل. هذا غطاء شنو؟ البدل. البدل؟ اي. لا تقولها عدل لك. غطاء البدل. عرفه، كمل لي. اي. سيدي وهاي سبرنجة. سبرنجة؟ اي. اوفى، كمل. سبرنجة. سيدي وهاي تسحب السبرنجة. تسحب السبرنجة؟ اي. والله؟ والله. كمل بعد. سيدي انا بحثت بالجوجل بس ما لقيت شيء. بحثت بالجوجل عليها؟ عليها بس ما لقيت شيء ابد. كنت يم امك؟ ايه. يم امك. كمل الشرح. وهذا شاجور. وهذا هذا غطاء البدل. كمل. او هذا شاجور، هذا غطاء. كمل. سيدي هذا بدا غطاء البدل. اعرف غطاء البدل. إيه. مالتك غطاء البدل. سيدي كافي تعورت. لا تهسه عورك. كمل. سيدي هذا غطاء البدل. هذا غطاء البدل. يلا كمل. سيدي ذاك غطاء البدل. انت تحسس علي مثلا؟ لا والله. لا والله. لا ابو سيدي. اسكت اسكت. عيب. لازم تحمون العلاقة انتو. توقف عدل، توقف عدل. لا حد لا يضحك. انا اجيب، تعالوا ليدي جيب لنا غطاء، جيب لنا غطاء البدل. هاي تاليتها. يلا حبيبي. هذا غطاء البدل. شكله. واقف. واقف؟ اليوم راح اوقفك نفسي. يشكل لي اياه. يشكل لك اياه؟ اي. يشكل لي اياه. هذا شنو؟ انت وقف عدل شباب، شباب وقف عدل. يا سيدي عادي. يلا يعرف. تعرف انت؟ يعرف هذا. يا الله. انت تدري؟ يعرف. يعني انتم يعني شله من نفس المنطقه. اي ايش عبالك بعد؟ عافيه؟ عافيه بابني، هسه انت شويه عجبتني، بس هاي كفشتك تزينها زين. صار سيدي. توقف عدل. عدل. ها شكل شاجور. يلا شاجور. يلا حتى ترمي. تدلل قلبي. تدلل قلبي. ويلي على الكعب. هاي صار. صار، انت تدري بروحك شلون سويتك؟ يلا ارمي. okay، امري لله. يلا.